السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد النموذج ديال الفرد الاول ديال اللغه الفرنسيه بالنسبه للسنه الثالثه اعدادي. دونك بالنسبه لو تكست غادي يعطيكم الاستاذ ديالكم واحد لا لتر دو دوموند دوتوريزاسيون بحال هكا، والاسئله تقريبا راه تيكونوا بحال. المهم غادي نشوفوا واحد النموذج ديال الفرد، تقريبا غتلقاو نفس الاسئله في الفرد اللي غيعطيكم الاستاذ ديالكم. دونك ندوزو للسؤال الاول ديال اسئله الفهم، تيكونوا على 10 نقاط. السؤال الاول: جونتور لا بون ريبونس، ندور على الجواب الصحيح. قال لك واش هاد لو دوكيومون، واش هذا سي ان ميل، سي اون لتر كونفونسيونيل ولا لتر بيرسونيل. دونك انطلاقا من الشكل ديالها وبالعناصر ديالها، دونك باينه بلي هي لتر كونفونسيونيل. 2. Complète ce tableau. نكملو هاد التابلو. La première colonne, le destinateur. Qui? Le destinateur هو قلنا ديجا هو المرسل. دونك المرسل في هاد لا لتر، ديما المرسل تلقاوه هو اللي تيكون هنا، ديما المرسل تلقاوه هنا. دونك المرسل هو سعيد الناجي. سعيد الناجي. دونك سعيد الناجي هو واحد ليليف دي كوليج. وعندك هنا اي سميه ديال شي كوليج، الاستاذ غادي يدير لكم السميه ديال الكوليج ديالكم. دونك المرسل هو سعيد الناجي. لو ديستيناتور اكي، المرسل اليه. دونك المرسل اليه هو مسيو لو ديريكتور دو كوليج. مسيو لو ديريكتور دو كوليج. دونك المرسل ديما تيكون هو اللي تيكون هنا دو كوليج. لو تيب دو لتر، قال لك اش من النوع ديال هاد الرساله، واش لتر كونفونسيونيل ولا بيرسونيل. دونك راه باينه نفس الاجابه، هي سي اون لتر كونفونسيونيل. ديما باش يقول لك لو تيب دو لا لتر، الا كانت كونفونسيونيل تكتب كونفونسيونيل، كانت بيرسونيل تكتب بيرسونيل. لوبجي، اوبجي دو لا لتر راه باين، لوبجي هو دوموند d'autorisation. Demande d'autorisation. طلب إذن. ندوزو للسؤال الثالث. Complète le tableau suivant. عندك هنا واحد لي بروبوزيسيون، عندك هنا شي اختيارات تتجاوب بصحيح ولا خطأ مع تحليل. دونك نقراو الأولى. سعيد الناجي demande l'autorisation de créer un club de théâtre. دونك ديما تنحاول نقرا لو التكست مزيان ونفهمو عاد نبدا نجاوب. دونك في هذا السؤال قال لك واش سعيد الناجي تيطلب الاذن باش لانشاء واحد النادي ديال المسرح. احنا غنشوفو انطلاقا دونك من هذا لوبجي، راه عندنا في لوبجي دونك راه صحيحه. دونك دوموند اوتوريزاسيون دو كريي ان كلوب دو سينما او سان دو ليتابليسمون. دونك سعيد الناجي تيطلب من المدير ديالو الاذن باش لانشاء نادي ديال السينما في المدرسه ديالهم. دونك سي فغي، هذا الاختيار صحيح. التعليل هو التعليل. demande d'autorisation de créer un club de cinéma au sein de l'établissement. اختيار الثاني. Naji a envoyé le programme du mois de décembre au directeur. قال لك واش الناجي ارسل للمدير ديالو البروغرام ديال ديسمبر. واش ديسمبر؟ نشوفو نتاكدو. دونك انطلاقا من هنا غادي نشوفو اش قال لي. Vous trouvez ci-jointe le programme du club de cinéma pour le mois de novembre. Donc ماشي ديسمبر، ردوا البال مزيان. دونك هنا نوفمبر، دونك سي فو، هاد الاختيار خاطئ. دونك التعليل غادي نديرو هاد لا فراز. دونك لو موا دو نوفمبر. دونك ندوزو لا كيسيون 4، السؤال الرابع. Complète par les mots suivants. نكملو هاد لو بتي تكست ولا لو بتي باراغراف بهاد الكلمات. بوليتيس احترام، لا بيرميسيون الإذن، lettre de demande d'autorisation. Donc dans une on demande au destinataire. Donc راه باينة dans une lettre de demande
d'autorisation في رسالة لطلب الإذن تنطلب من le destinataire من المرسل إليه. Donc dans une lettre de demande d'autorisation. De demande d'autorisation. Donc فهاد الرسالة شنطلبو من لو ديستيناتير المرسل إليه شنطلبو منو دونك الإذن لا بيرميسيون تنطلبو منو لا بيرميسيون لا بيرميسيون دو فير كيلكو شوز تنطلبو الإذن باش نديرو هاد الحاجة suivant la structure de la lettre conventionnelle et en s'exprimant avec. قالك نطلبو الإذن باش نديرو شي حاجة وتنحترمو ديك لا ستركتور ديال لا لتر كونفونسيونيل وتنعبرو افيك بقات لينا بوليتيز. دونك ضروري في لا لتر كونفونسيونيل تيخصني نستعمل لا بوليتيس الاحترام. ضروري الاحترام حيت تنهضر مع واحد الشخص كبر مني. لا بوليتيس vous monsieur madame veuillez. دونك هاد العبارات ديال الاحترام. دونك vous هاد البرونون بيرسونيل vous تستعملوه باش نحترمو واحد الشخص تيكون كبر منا في المرتبة ولا في لاج. monsieur madame veuillez. 5. Repère le pronom personnel que le destinateur emploie pour s'adresser au destinataire et relève un exemple dans le texte. هاد السؤال قال لك relève le pronom personnel. Le pronom personnel. واش الديستيناتير واش نستعملو باش نهضرو مع لو ديستيناتير واش جو tu nous vous. دونك اش من pronom personnel. دونك نشوفو لو تكست. Par la présente je sollicite votre. Donc عندنا votre. Pour mes camarades du collège j'ai donné le goût de plaisir d'apprendre. Vous. Donc عندنا vous. De votre. Donc عندنا vous et votre. Donc le pronom personnel هو vous. ديما فاش يطلب منك في السؤال لو برونون بيرسونيل في لا لتر كونفونسيونيل راه ديما تيكون فو ديال الاحترام ديال لا بوليتيس. دونك ناخذ واحد ليكزومبل هو vous trouvez. vous trouvez وكملوا لا فراز. vous trouvez سي جوانت اتسيتيرا. كملوا لا فراز. دابا سالينا من لا كومبريونسيون. دونك 10 نقاط راه بالزربه غتجيبها غير تستخرج من لو تكست. تبدا غير تستخرج وتفهم الرساله مزيان غادي تجاوب مزيان. langue communication. دابا لا langue. je relève du texte la formule d'appel. la formule d'appel قلنا هي اللي تتجي من بعد لوبجي. ديما فاش تسمع لا formule d'appel تتكون هنا هي اللي تحت لوبجي ديما. دونك هنا عندنا monsieur le directeur. Monsieur le directeur. La formule de politesse عبارة الاحترام. دونك تتكون هي الاخرى في لا لتر هي هنا. هذه هي عبارة الاحترام. dans l'attente d'une réponse. dans l'attente d'une réponse favorable. وكملوا لا phrase ديالكم. Donc c'est l'expression utilisée pour demander l'autorisation. قال لك جبد العبارة اللي استعملت باش نطلبوا الإذن. دونك غنستخرجوها تتكون ديما في الباراغراف الأول الفقرة الأولى. دونك ها هي pour la présente je sollicite votre autorisation. je sollicite ولا j'ai l'honneur de demander. كاينين بزاف راه شفناهم في النموذج اللي شفنا في داك الفيديو الآخر. دونك هنا في هاد الرسالة هي je sollicite votre autorisation. هي العبارة اللي تستعملت باش نطلبوا الإذن. je sollicite votre autorisation. Deux. Relie par une flèche l'énoncé à l'acte de parole qui convient. je relie par une flèche. غادي نربط بواحد السهم. عندك 3 ديال لي زينونسي مع 3 ديال لي زاكت دو بارول. الاولى j'accepte que tu changes de place. كنوافق باش تبدل البلاصه ديالك. دونك في نظركم
هاد لا فراز واش فيها demander l'autorisation refuser ولا accepter. دونك demander هي الطلب، refuser هي الرفض، accepter هي القبول. دونك فهاد لا فراز واش فيها القبول ولا الرفض ولا الطلب. j'accepte. دونك j'accepte هي اقبل. دونك راه باينه فيها القبول. Papa. B. Papa. Est-ce que je peux participer à une excursion؟ أبي هل يمكنني المشاركة في نزهة ولا في رحلة؟ دونك هنا فيها السؤال هل يمكنني، دونك راه فيها واحد الطلب demander. C. Je suis désolé, je ne peux pas te donner mon téléphone portable. اسمح لي ما نقدرش نعطيك التليفون ديالي. دونك je suis désolé هي اسمح لي ولا أنا آسف، أنا متأسف. دونك راه باينة فيها refuser الرفض. 3. Complète le tableau suivant. دونك هاد الطابلو غالبا غتلقاوه حتى هو في الامتحان ديالكم، تتكون فيه لا سيتوياسيون مع لينونسي. مرة تيعطيك لينونسي مرة لا سيتوياسيون نتا كتكمل. بحال في الأولى عطانا لينونسي بابا est-ce que je peux utiliser ton ordinateur؟ أبي هل يمكنني استعمال حاسوبك الأورديناتور ديالك، الحاسوب النقال ديالك ولا الحاسوب ديالك. دونك في هاد الجملة شكون اللي تيهضر واشنو طلب؟ دونك باينه ملي قال بابا باينه سي ان انفون ولا ان بتي ان انفون. دونك ان انفون واحد الطفل مالو. اسكو جو بو. دونك هاد العبارات راه ديجا شفتوهم الدروس. اسكو جو بو دونك هي عباره ديال طلب الاذن. اسكو جو بو هل يمكنني. دونك ان انفون دوموند يطلب. اش تيطلب؟ الإذن هو لا بيرميسيون ولا لوتوريزاسيون. لوتوريزاسيون ديالاش؟ طلب الإذن ديالاش؟ ديتيليزي لورديناتور دو سون بير باش يستعمل لورديناتور ديال الأب ديالو. لوتوريزاسيون بور إتيليزي ولا لوتوريزاسيون وي بور إتيليزي l'ordinateur de son père. ندوزو الثانية عطاونا لا سيتوياسيون خصنا نديرو لينونسي. Un élève invite le directeur à assister à une soirée théâtrale que la classe organisera. تلميذ يدعو مدير باش يحضر في واحد لا سواري، واحد الأمسية ثقافية ولا مسرحية نظمها القسم ديالو. دونك تخيلوا لا فراز اللي غادي يقول ليه. واش في نظركم مثلا غادي يقول ليه جي لونور دو تانفيتي؟ دونك خاطئ، ما خصنيش نستعمل تو. دونك ديما فو. غيقول ليه مثلا جي لونور لدي الشرف جي لونور دو فو. ديما ركزوا على دو فوز انفيتي. لدي الشرف لدعوتكم. J'ai l'honneur de vous inviter. J'ai l'honneur de vous inviter. J'ai l'honneur de vous inviter à assister. Ou le monsieur le directeur de vous inviter à assister. À une soirée. وتكملوا la phrase. Troisième situation. Une seule copine refuse ton invitation car sa mère est malade. دونك درتي واحد لانيفيرسير، صيفطتي الاصدقاء ديالك باش يحضروا، واحد الصديقه جاوبتك قالت لك ترفض. علاش؟ حيت امها مريضه. دونك خصها ترفض بواحد الطريقه محترمه. ممكن تقول لك مثلا شكرا ولكن اسمح لي راه الوالده ديالي مريضه. غتقول لك مثلا ميرسي pour ton invitation. شكرا على الدعوة ديالك. لكن mais je ne peux pas
mais je ne peux pas. Par exemple, mais je ne peux pas. Je ne peux pas, par exemple, assister à ton anniversaire. À ton anniversaire. Comme le 1. Je ne dirai pas à ton anniversaire. Car ma mère est malade. Car ma mère est malade. ولا ممكن تقول نيشان je suis désolé ma mère est malade. دونك هنا رفضنا بطريقة avec politesse باحترام. ممكن تقول لي غير non je suis désolé ma mère est malade راه هي تحسب صحيحة. Quatrième question. Place chaque formule de la liste suivante dans la case convenable. غادي نحاولوا نحطوا كل كلمة في لا كاز المناسبة ديالها. عندنا لا lettre conventionnelle, la lettre personnelle. كل كلمة فين كتستعمل. La première, le premier mot cher ami. Donc cher ami صديقي العزيز واش تلقاها في la lettre conventionnelle ou la personnelle. Donc هادي تلقاها في personnelle. ما يمكنش في la lettre conventionnelle نقول للمدير مثلا صديقي العزيز. Donc ما يمكنش. cher ami. L'objet. Donc l'objet تلقاه في la lettre conventionnelle. À bientôt. À bientôt. بحال قلتي الى موعد لاحق بحال هكا. دونك ما يمكنش نقولوها للمدير ولا شي شخصيه ولا شي حد كبر مني في المرتبه. دونك كنقولها غير الاصدقاء بيناتنا. À bientôt. Madame la directrice. Donc هادي باينه غادي نقولوها في la lettre conventionnelle. Madame la directrice. وبالنسبة للبرودكسيون إكريت. لا برودكسيون إكريت غادي يطلب منكم الأستاذ تكتبوا واحد لا لتر كونفونسيونيل سوا ديال لوتوريزاسيون ولا ديال لانفيتاسيون. وحدة فيهم غالبا ديال دوموند دوتوريزاسيون. غالبا هادي ركزوا عليها هي اللي غتعطى في الفرد الأول. غالبا هادي راه ديجا درنا فيديو شرحناها مزيان. تبعوا دوك المراحل واحترموا السيجي ديالكم حيت في هذا الموضوع تيتعطاك فيه المرسل والمرسل اليه غتستخرجوهم من هذا. والموضوع علاش غادي تهضر ديك الرساله كلشي تستخرجوه من هاد السيجي اللي تيتعطاكم هنايا. وتبعوا دوك المراحل اللي كاينين في داك الفيديو راه غادي تجاوبوا مزيان.